عايش خويا، اللي ما تبش تقعد هكا يا اخي. الله غالب الله غالب، ما عنديش زهر. انا نقدم خطوة وزهري يوخر بيا خطوتين، تقولش عليه يشطح معايا في التانجو. انت تشطح على طرب وفلس. اسمع اسمع، اعطيني 50 دينار. ديما تقول اعطيني، ما تقولش خو مرة في حياتك. تحب تاخذ؟ هاي سيدي تفضل، خذ portable هذايا تكسر صلحوا لي. بالله يعني طماطم هذايا باش تصلحها ب 50 دينار؟ بك بك ما تعرفش قيمته ذاك portable de collection، مازالت فيه لعبه الحنش. portable ك فيه لعبه الحنش انت. Et voilà. اليوم عيد الامهات، يلزمني نهدي لدجدج هديه. Bon وانا نعرف لي احسن cadeau في حياتها، اما المشكلة اش باش نهدي لها، خاطر هديت لها قبل لما كان ما جيش حسبتي الخدمة نتاعك ما تهديليش aspirateur. وعام هديت لها طنجره. ماماتي شاش هديت لك؟ بليه كي ما جيش تعتبرني الطباخه نتاعك تهديلي الطنجره. وانا نعرف اللي الجنة تحت قدام الامهات، اما ما ياسر نحسها قديمة عايشه مع الديناصورات. مش في الكادوات كهورة، في كل شيء. اي حاجة نعملها تظهر لها معوجة. ما كي تلقاني ساكته. سارة شبيك ساكتة؟ ليه ما normal؟ شو normal؟ هكا واحد يكون قاعد لاباس عليه لا طاح لا زويقم يولي ساكت؟ ما نحبش نتكلم. علاش ما تحبش تتكلم؟ خاطر نحب نسكت. سارة راني امك، لازمك تقولي علاش تحب تقعد ساكتة. على خاطر ما نحبش نتكلم. علاش ما تحبش تتكلم؟ خاطر نحب نسكت. علاش تحب تسكت يا بنتي؟ بكش عامل دبني سنو. طب مش معقول هكا واحد يكون قاعد لاباس عليه يتكلم شيخ ما لا طاح لا دزو يقوم يولي ساكت. علاش باش يولي ساكت ترى؟ ولا فما علاش؟ ساكت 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 ساكت، لازم يتكلم هكا، لازم يتكلم يفرغ قلبه مش يقعد ساكت. تو normal هكا يا ربي، واحد ما لازم يتكلم، علاش ما يتكلمش؟ مش بس كان يحكي هكا يحكي يحكي برا عادة كان جاوبها تنعديو جمعة واحنا نحكي. وهي المشكلة مش غادي، خاطر تواتي ساعات. شفتوا مهدي ذاك اللي عقده في النوارة مالا طلع يكير. سارة بناتي قداش تتكلم ما تعرفش تسكت. دد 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 كسرت لي راسي. ما حبيت نحكي لك خاطر juste خاطر نهار تصبح ساكتة ما تحبش تتكلم ونهار ما تفكش على الكلام. نحس في مخي من داخل فيه طباق وانت دد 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 تقول كوكو تغلي يزي من الكلام. باهي نسكت. باهي باهي كملي الحكاية. هي قربت له كي راه حلب على روحه هو ما كلمو حد. اسكت باهي اسكت، يزي يزي يزي. ماكش normal يا سارة بنيتي، اش فما؟ شبيك صبحت تتكلم؟ قولي اش فما. حتى شي، juste حبيت نحكي معاك. تي قولي راني امك ما تخبيش عليا، اش فما؟ نهار تصبح ساكتة نهار تصبح تتكلم ميمتي الحنينة. اوه راسي تجوشو فديت انا. لازمني نسمع زاده، مجبورة اني نسمع، ما فهمتش علاش. هو هذا كل يتعدى اما توصل بها الحالة. لا ما نصدقش، سارة بنتي انا تغسل في المعونة؟ اي دجدج حبيت نعاونك هكاكا. هياك من الاخر لويش تحب حاجة؟ ليه؟ كيفاش ليه؟ انت تكون قاعدة وحدك تقوم تغسلي في المعون فشقة؟ نحب نعاونك. لا لا ما نصدقش ما نصدقش، هكا سارة كانت قاعدة قامت تغسل المعون هكا من غير مقابل، يعني لازم دجدج حاجة زعما. لا ما تصدقش ما تصدقش، كيفاش؟ انت عمرك غسلت معون من غير ما طلبت حاجة؟ كيفاش سارة تقول اعطيني حاجة؟ هبط صابون مش تقول لي ما برك اعطيني حاجة. هذاك علاش لازمها cadeau spécial. ماماتي شو شديت لك يا روحي؟ كتاب. كيف تتعاملين مع ابنتك الوحيدة ساره؟ يا بنيتي علاش ما تاخذش بال expérimentation تاعي؟ انا ماماتك كل عام نعمل لها cadeau surprenant، كل عام ال cadeau نتاع السنة خير من العام اللي فات. تكذب امي. دوجة اجاني حاجتي بيك. بسم الله على خويا، شبيك يا بابا؟ مانيش لاباس. علاش فما؟ عندي مشكل. شنيا تهامي؟ احكي لي، ما تفجعنيش عايش خويا. عندي مشكل كبير ما نجمش نحكيه. تقول بركة. دوجة عندي مشكل، والمشكل هذا ما يتحل كان 100,000. احسب 100,000 في مكتوبك شي، غير كلمني وقل لي يا توامي. أو كيفاش؟ عندي أختي. أختي هذه باللي أنا صغير وهي تعطف عليا. حصيلو كل ما تكاين عليه هي اللي تعطيني المصروف. تو 15 سنة نفطر ونتعشى عندها. جا عيد الأمهات، عندي نهارين وانا نخمم كيفاش ناخذ لها cadeau ونفرحها بيه. حرت، درت منها تسكرت البيبان في وجهي. هاني جيتك انت يا اختي باش تعطيني 100,000. تهامي شكون يا اختك هذه نعرفها؟ شكون عندي انا في الدنيا ذي خلافك انت؟ انت دوجة اختي. تهامي هذه سلف والعب معاهاش باش تربح من وراه. ال cadeau احسبوه صل او كف الجلس. ربي يفضلك ويخليك ليا، وخليني ال 100,000 نصرفها انا وبنيتي. ايه ما ال cadeau اللي قمرته لك انا ب 10,000، اعطيني بقية ال 100,000.